بحضراتكم معانا في قناة الأبيض وحلقة جديدة من حلقات التوقعات. والنهاردة معانا أخطر توقعات الفلكي اللبناني ميشيل حاج وأهم توقعاته للدول العربية والأحداث اللي بيتوقع أنها تحصل في عام 2022. بفكرك قبل ما نبدأ الحلقة ما تنساش تعمل لايك للفيديو عشان يوصل لكل متابعي التوقعات في العالم، ولو انت جديد معانا يشرفنا جدا انك تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل الفيديوهات أول بأول. وهنبدأ أهم توقعاته بالمملكة العربية السعودية. بيتوقع أن الرقصة الفولكلورية التراثية السعودية العارضة راح تكون قصص ومسلسل لأحداث ومفاجآت. بيحمل بن فرحان وزير الخارجية بحقيبته الدبلوماسية النجاح حد الخطر، وبيتحول أحد الأعياد المرتبطة بالمملكة وبمحمد بن سلمان لحدث استثنائي. الفظاعة بالموضوعية والأسلوب اللي راح ينكشف فيه التفاصيل المروعة لمخطط محاولة الانتقام من الأمير محمد بن سلمان. ما يشبه قمة وأقطاب بالحرم المكي، تصفية حسابات داخل الحرم المكي، هاجس الانتقال غير السلس لمقاليد الحكم راح يخلي الأمير محمد بن سلمان في سباق مع الوقت في اتجاه العرش. بيسخن وبيولع أحد الملفات ليتخطى حدود الحرب الباردة بين بايدن وسلمان. كل شيء هيبقى متغير في ذلك النهار في العاصمة بالرياض، لأن الحدث على مقياس العاصمة وأكبر. خبر عبور صحن طائر في سماء السعودية بيبلبل المملكة والمنطقة، ورمز ديني سعودي بيعبي المشهد. الإعلام السعودي بيواجه وبيبارز وبيحاور كل المحاولات. بيفاجئ الملك سلمان المملكة والعالم، وانتظروا طالع عندي عبارة السنة دي محمد بن سلمان. في ليلة فيها ضوء قمر بتنتقل العلاقات السعودية الإيرانية من ضفة لضفة. شخصية سعودية ما راح تكون في أمان خارج حدود المملكة. العلامة الفارقة في السعودية كمان هتكون الأمير خالد بن سلمان. حبس أنفاس بورصة أسهم والأسواق المالية اللي راح تخرج عن السيطرة لبعض الوقت. محاولات هتخرج شخصية إلى خارج الأراضي بأسلوب يشبه المغامرات السينمائية. بسحرها مش بسحر ساحر، عارضة أزياء سعودية بتسحر الجمهور. مفاعيل رجعية لقضية الخاشقجي بتضيع هدفها وبترد على بعض محركي القضية، وبأيدي محمد بن سلمان مجموعة أدلة بتغير مجرى قضية خاشقجي. أما توقعاته لسوريا، فبيتوقع أن رئيس الأسد بيغامر وبإيده أكتر من ورقة رابحة. طيارات مش طيارة تحت الغيم وفوق الغيم، ومواجهات بس يمكن مش كلها عسكرية. قوات سوريا ديمقراطية بتتصدر المشهد على الساحة السورية. هستيريا عسكرية ومشتقاتها داخل المخيم اليرموك وبالمشهد حريق. هضبة الجولان جغرافيا وشعب وعسكر بعين العاصفة الغير متوقعة. الرئيس الأسد بيبدل شروط الرابح في الحرب بتنازلات أساسية أسدية وبتعزز ليه مواقعه. سوريا بتنام على ثروة نفطية هائلة. بالأفق حلحلة للوضع الحالي للنفط السوري، وراح يرجع ينتعش الاقتصاد. في أكتر من ليلة وضحاها نبدأ نرى سوريا من غير إيرانيين. بتحاول أصابع الشر تتسلل بقوة للرئيس السوري وعائلته. بيظهر قريبا لغز زيارة الوزير الإماراتي لسوريا وأبعاده اللي كتير كبيرة ومهمة. على غفلة وعن قصد أو من غير قصد بيفلت الدولار الأمريكي في سوريا لفترة اختبارية. أكتر من مال غير سوري في سوريا لإطلاق نهضة اقتصادية عمرانية، والملفت إن مصدر هذه الأموال هو في نفس ذات الوقت موالي ومعارض. العلم السوري بيولع معركة وبيفجر قضية. ما راح تبقى السويداء السورية صامتة ومكتوفة الأيدي في وجه العصابات شو ما كان التمن. ثنائية سوريا ولبنان رجع بقوة وبنيو لوك جديد. الخرق السوري ما راح يقف عند حدود مقعد في الجامعة العربية، لكن كمان هيكون ليها دور في إثبات وجودها في أكتر من محفل دولي.
أما أهم توقعاته بالنسبة لمصر فبيتوقع هجمة وإقبال على العقار المصري في الداخل والخارج، وعن مصر والإخوان عشرة عمر وهجماتهم أعلى وأشرس. الهدف هدفين، الأزهر وشيخه. نجاحات الإخوان أديب وعمر بمرصاد العيون الفارغة. في طريقه للنجوم صدمة موجعة للكرة المصرية. كمان ما بيشبه الثورة والانقلاب بالمياه المصرية. بيستعيد شرم الشيخ عزه وبيتغلب على كل محاولات كسره وإخماد وهجه. محمد رمضان من سرعة لسرعة ومن جنون لجنون، وراح يطل من فوق القانون رغم الخطر والممنوع. أفق مشحون أمام محمد صلاح. علامات غريبة راح نشوفها بالأهرامات هناك وحواليها ومن فوقها، وأضواء وأجسام وتحركات بتظهر وبتختفي وبتدهش العلماء وبتحير المتابعين. الرئيس السيسي هيبقى خاطف للأنظار وحاصد أعلى نتيجة بين الرؤساء رغم كل المحاولات اللي راح تستهدفه. الإرهاب في مصر مش هيلحق يخرج من الباب، هيرجع تاني يدخل من الشباك. في يوم محكمة مصرية وقاضي ما راح يكونوا بأمان. الفن المصري بقديمه وجديده على عرش التتويج والتكريم والعالمية. حزن مصري على امتداد النيل. محمد صلاح وجمهوره بيفقدوا صوابهم وبتنقلب مقاييس اللعبة لفترة، ومخططات لكسر محمد صلاح بتفشل وبيبقى هو البطل. بعد كده هنروح لتوقعات ميشيل حايك للإمارات. بيتوقع ان الشيخ طحنون بينيم الإمارات على مفاجآت كبيرة وبيوعيها على مفاجآت أكبر. من جديد بتتوجه العيون على برج خليفة لنشاهد مفاجأة المفاجآت. بيوحد من تحركات وزير الخارجية الإماراتي راح يتحدى الخطر. اسم الشيخ محمد بن زايد بيتكتب في سجلات تاريخية ذهبية وبينطرح بقوة في كواليس الجوائز التكريمية العالمية. إمارة الشرق على موعد مع حزن شديد ومشاكل كبيرة. تمكين العلاقات وبناء جسور جديدة بين أبو ظبي وقطر. تغيير مناصب وتبديل مواقع بتركيبة الحكم في أبو ظبي. تعالوا بعد كده نروح لتوقعاته لفلسطين. بيتوقع أن أهداف كتائب القسام الجديدة راح تشكل مفاجآت للجميع. استهداف استقرار السلطة الفلسطينية من خلال زعزعة أركانه ومحاولة الإطاحة برؤوس وقلب المناصب. الدخان الكثيف راح يطرد اللون الأزرق. طابور المستجدات المتسارعة والدقيقة بتدق باب الرئيس محمود عباس. أحمد الضيف في ملف بعض الملفات الخطيرة. في أحد راح يدمر ويولع مداميك من المسجد الأقصى، لكن إن شاء الله ربنا هو الحافظ. مناورة بوشين وهدفين بأجواء مفاعل ديمونة النووي. أعجوبة الأعاجيب راح تحصل في الأراضي المقدسة. أما أهم توقعاته للأردن فبيتوقع أن عمان على موعد مع يوم أحمر قاسي، ولأكثر من مرة شرارة تحركات راح تندلع في البرلمان الأردني. طوارئ بتستدعي إقفال أكثر من جسر وطريق رئيسي لبعض الوقت. صورة بنرى فيها الملكة رانيا بحالة تشبه الوهلة. عالم الطيران الأردني في قطر. بيلعب الملك دور بارز في مصالحات داخل المنطقة. القضاء الأردني برسم الاستهداف. بيتفاجئ الشعب الأردني بمراسيم وتبديل مواقع حساسة داخل الحكم. هنشوف ملك الأردن بظهور غير بروتوكولي لا يخلو من الخطر. الكشف عن خطة لإعلان الأردن مملكة للسلام. متابعينا الأعزاء، لسه توقعات ميشيل حايك ما انتهتش للدول العربية، لسه في توقعات كتيرة. أكيد كلكم تحبوا تعرفوا توقعات بلدكم والأحداث اللي ممكن تحصل في 2022. تابعونا إن شاء الله في الحلقات الجاية، هنقدم لكم باقي توقعات ميشيل حايك لعام 2022. وفكرك ما تنساش تعمل لايك للفيديو عشان يوصل لكل متابع التوقعات، ولو عجبك الفيديو ياريت تعمل شير، وهنستنى تعليقاتكم وآرائكم، وأشوفكم بكرة على خير، ودمتم بكل الخير والحب والسعادة.